أهلا بكم. معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا ديكور القطيفة أو دهان القطيفة. النهاردة هنعمل لون حلو جدا. اللون ده ينفع يمشي في أماكن كاملة، يعني لو حضرتك عايز تعمل ريسبشن ممكن تعمل الدرجة دي تحفة جدا. الدرجة بتتدور من 3 ألوان، من الأكتر للأقل. الجملي أكتر، بعد كده البني، بعد كده الأسود أقل حاجة، بنسب بسيطة لحد ما توصل للدرجة. وأنا هبقى هنزل لكم فيديو فيه طريقة عمل الدرجة دي. بس هي درجة ممتازة للأماكن الكبيرة أو الصغيرة، سواء ده أو ده بتبقى شكلها شيك جدا. طبعا احنا عاملينها في الريسبشن كله، بس احنا يعني صورنا جنب بنوريكم الطريقة. أول حاجة بندي وش يعني قطيفة خفيف زي ما حضراتكم شفتوا في الأول. لو الجزء ده عايز تراجعه تاني تبص عليه مفيش مشكلة. بندي وش قطيفة خفيف جدا، يعني لو الحائط ده بياخد 2 رتل بنديله ربع رتل. بنبدأ نخف وندي وش خفيف جدا بطانة. طبعا بنكون عاملين الأول الأرضية مط بلاستيك مط نفس اللون اللي احنا شغالين بيه دلوقتي، وبعد كده بندي وش قطيفة خفيف، وبنبدأ ندي القطيفة التقيلة اللي زي ما حضراتكم شايفين كده، مش مخفوفة. وبنبدأ حد بيرمي وحد بيبدأ يكوي بالمالك ويعمل شغل التأثير زي ما حضراتكم هتشوفوا. طبعا جزء جزء بيتاخد كده بحيث ما ينشفش أو يعمل لحمات. فأنت بتدهن جزء وحد بيبدأ يقطع أو يعمل تأثير فيه بالمالك، والتاني بيبدأ يقفل الجزء، بيرمي كتير شوية قطيفة تقيلة، وحد بيبدأ بقى يقطع بالمالك زي ما حضراتكم شايفين، بحيث الحائط كله يبقى شبه قطعة واحدة. بتبدأ بالمالك. طبعا انت مش مدخل اي هواء، مصدر هواء سواء شباك او باب بتقفله عشان تقدر تشتغل بالطريقة دي وتروح وترجع تاني، والموضوع يبقى سهل بالنسبة لك. فطبعا طول ما مفيش هواء شغال بتقدر تتحكم في الحائط اكتر. طبعا بتبدأ تشتغل بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. تبدأ تكوي الحائط كله، وبعد كده بترجع تشوف الجزء اللي بدأ ينشف. قبل طبعا ما بينشف بتبدأ تفنش فيه أو تعمل التأثير بتاعه. يعني الأول بتبدأ تلف بالمالك لحد ما بتعمل تأثيرات، وبعد كده بتبدأ ترجع في الأجزاء اللي قبل كده، بتبدأ تفنش الحائط عشان كله يبقى نفس التأثير زي ما حضراتكم شايفين. يعني رجعت في البداية ببدأ أفنش الحائط. وطبعا يعني زي ما حضراتكم شايفين كده اللون يعني تحفة جدا. لو في المكان كله بيبقى شكله برضك جميل جدا ومش غامق، هو لون شيك جدا. بتبدأ بقى تشتغل بالمالك بالطريقة دي لحد ما الحائط بيبدأ ينشف. طبعا لما بيبدأ ينشف بتبدأ انت تكوي بالمالك لحد ما بيديك الشكل المطلوب. يعني زي ما حضرتك شايف كده بالطريقة اللي حضرتك شايفها. ببدأ أرجع للأجزاء تاني بحيث إن أنا الحائط كله يبقى يعتبر شبه واحد. زي ما حضرتك شايف كده ببدأ ألف بالمالك وأمشي لحد ما أكوي أو أعمل تأثير في الحائط كله نفس الشكل عشان ما يبقاش في حاجة مختلفة. تبدأ ترجع الأجزاء قبل ما تنشف، الأجزاء اللي انت عملتها في الأول، وتبدأ تلف وتعمل الحائط كله نفس الشكل زي ما حضراتكم شايفين. طبعا هو مش واضح قوي في التصوير، لكن هو على الطبيعة شكله تحفة جدا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.